أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القيامة. سورة القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم لا أقسم بيوم القيامة بيوم القيامة. ولا أقسم ولا أقسم بالنفس اللوامة. بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أيحسب الإنسان أن لن نجمع أن لن نجمع عظاما عظاما. بلى قادرين بلى قادرين على أن نسوي على أن نسوي بنانا. بنانا. بل يريد الإنسان بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. ليفجر أمامه. يسأل أيان يسأل أيان يوم القيامة. يوم القيامة. فإذا برق البصر فإذا برق البصر وخسف القمر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يقول الإنسان يومئذ أين المفر. يومئذ أين المفر. كلا لا وزر كلا لا وزر إلى ربك إلى ربك يومئذ المستقر. يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم يومئذ بما قدم وأخر. وأخر. بل الإنسان بل الإنسان على نفسه على نفسه بصيرا. بصيرا. ولو ألقى ولو ألقى معاذيرا معاذيرا. لا تحرك به ولا تحرك به لسانك لتعجل به. لسانك لتعجل به. إن علينا إن علينا جمعه جمعه وقرآنه وقرآنا. فإذا قرأناه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه فاتبع قرآنا. ثم إن علينا ثم إن علينا بيانه. بيانا. كلا بل تحبون كلا بل تحبون العاجلة العاجلة وتذرون الآخرة. وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ وجوه يومئذ ناظرة ناظرة إلى ربها ناظرة. إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. تظن أن يفعل بها
كلا إذا بلغت التراقي التراقي وقيل من راق وقيل من راق وظن أنه الفراق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق إلى ربك يومئذ المساق. بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق صدق الله العظيم.